باين بلي الجزائرية تاعهم، تبغوا ولا تكرهوا ونوقفوا لكم. وهاد الفيديو اللي رانا نديروهم باش حنا رانا قال لك دايما الله في ملكه، بصح اللي يجوا مورانا باش يشوفوا الخداعين الجزائريين اللي يقول لك حنا جزائريين. Effectivement, en tant que قبايلي جزائري bien sûr, مسلم سني موحد, je suis tout à fait d'accord avec خوتنا نانو. Et صراحة نحبوها في الله ونحترموها parce que c'est une Algérienne تحب بلادها، ونحبو قاع بلادنا ورانا قاع خاوة. Donc la propagande هذه تاع ما على باليش تاع حقوق تاع القبايل وما على باليش le MAK، le bâtard تاع le MAK، franchement non. كيما قالت، la nationalité algérienne normalement ينحوها لهم ونتهناو من الجرة تاعهم. Franchement, là, c'est un Kabyle qui vous parle. Voilà. Donc, بركاو خدم رانا الفتنة parce que ذي مسلمنا كويث، ذي جزائريين كويث نور. Donc vive l'Algérie, à bas les traîtres, tout simplement.